اكيد طبعا بدنا نرجع. الحمد لله على كل شيء. بساعتها دغري بدنا نرجع، هيدا الارض ارضنا وما بنتخلى عنها لو شو ما كان ابدا. دغري بلشتوا تصلحوا؟ صلحنا وبلشنا شغل الحمد لله. لحقت ب 24 ساعه تصلح وتصلح؟ باول 5 ساعات دغري رجعنا ونظفنا، قبل بيوتنا بلشنا بمصالحنا. يمكن لنبلش دغري على قيد العمل ونفرجي عن مقاومه الصمود اللي عم نحكي عنها. اكيد طبعا، نحن مثل الشباب اللي على الحدود، نحن بنصمد وهن بيصمدوا، وبفضل الشباب وبفضل دماء الشهداء رجعنا نحن بارضنا. سؤال هون، يعني 10 ايام هدنه صلحت دغري وتكلفت، يعني انت يعني حاط بحسابك انه نضلنا باقيين؟ بدنا نضلنا باقيين. برجع بقول لك هيدا الارض ارضنا وما بنتركها ابدا لو شو ما كان.